طالما انت هتبتدي يبقى عندك بيبي، جرعه ايه الصفريه اللي انت بتقول عليها؟ يبقى انت كده راجل عسليه وراجل محترم وبتداري على بيتك ومية مية. لو الصفرة ظهرت في الثلاث ايام الاولانيين بنعمل حسابنا ان التحليل دم. البيبي لو عمل 5-6 مرات في اليوم ولقيته ان هو طري او محبب سنه صغيره او ميه خالص، ده ما هواش اسهال. 80% من الاعراض السخونيه اللي بتحصل عند الاطفال الصغيرين في ال5-7 سنين الاولانيين فيروسي. عارف كلمه هذا ما وجدنا اباءنا عليه؟ اكتر من كده مش عايزين نتكلم. ابعد حبه تزيد محبه. اسمع الحته دي. اب يعني من مستوى اجتماعي وعلمي ومادي عالي، لقيته داخل عليا والبيبي عنده حوالي 26 يوم او 27 يوم. انا لما بيجي لي البيبي بروح سأل الاب شويه اسئله جميله كده، فبقول له ايه، مولودين في مستشفى ايه، طب دكتور الاطفال بص على البيبي، طب بعدها ب 48 ساعه، طب وزن الولاده، طب انتوا خدتوا القياسات، طب رحت الصحه، طب اديت الحقنه الصفريه اول 24 ساعه اللي هي الكبدي ب، طب انت بعد 3 ايام رحت عملت قيمه الكعب واختبار السمع ونقطتين شلل للاطفال وحقنه الكتف. فانا لما سالت الاب وسجلته كمان، فالاب قال لي استنى يا دكتور، جرعه ايه الصفريه اللي انت بتقول عليها؟ قلت له امال ما كانتش مراتك والده في مستشفى كبيره؟ قال لي ما انا ما اعرفش. قلت له طب اللي موجودين ما قالكش؟ قال لي ما هو انا ما اعرفش برضه، هو انا لسه اول بيبي ولسه الدنيا، انا مش شايف حاجه خالص وجاي لك وكاتب لسته وش وضهر وعمال اسالك. فبقول له طب بص يا سيدي، من غير بقى ما ادخلك في حوارات كتير، كل مرحله انت قبل ما تدخل عليها لازم لابد تسال فيها، سواء كان متابع عند خالي العيال او بتقعد تقرا او انت بتسال السؤال في البحث، ولكن ما تمشيش الحاجه اللي انت بتشوفها في السيرش قبل ما ترجع لمتخصص. يعني انت عملت سيرش على جوجل او سيرش على شات جي بي تي، بعد اذن حضرتك خد المعلومه، تعالى قول لي ايه اللي ينفع يمشي مع طفلي ولا ما ينفعش كده عشان خاطر تاخد الفايده. قال لي تمام يا عم الحاج. قلت له ايه، هم كلهم بيقولوا لي يا عم الحاج ساعات. فالمهم فالراجل طيب، رحت قايل له الجرعه الكبديه الصفريه ده التطعيم اللي بيتاخد في اول 24 ساعه البيبي اول ما بيتولد. المفروض لو المستشفى متفقين مع حضرتك انه البيبي هياخد الجرعه او هياخد الحقنه بعد الولاده على طول، يبقى هياخدها في المستشفى وبيحاسبوك عليها. لكن بعض الاطفال او بعض المستشفيات ما بيعملوش الكلام ده. ساعتها بيجي التمريض اللي موجودين في الدور بعدها بيقول لحضرتك ايه، البيبي هتاخده تطلع بيه على اقرب مكتب صحه، حتى لو كان في الاعياد بيبقوا فاتحين شيفت نهار علشان خاطر هتروح ببيان المستشفى وتاخد البيبي فياخد الجرعه في خلال 24 ساعه. انا كان حصل معايا لحاله قريبتنا ان احنا خدت البيان من المستشفى، رحت المستشفى جبنا السرنجه وخدناها معانا ورجعنا اديناها للتمريض، عطوها للطفل بعد الولاده في خلال 24 ساعه. الراجل قال لي ما حصلش حاجه من الثلاثه دول. قلت له خلاص ما فيش مشكله، لانها حتى لو وقعت مننا فاحنا كده كده هناخدها في تطعيم الشهرين، ولكن واجب ان احنا نقول ان الجرعه الصفريه دي مهمه جدا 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 جدا. ولكن لو فاتتك لا داعي للقلق وانك تتعصب وتقول حصل وحصل، ولكن كان لازم لابد تتابع خلال العيال في الاول وتعرفها. ده اولا. بعد 3 ايام بتعمل اللفه الجميله اللي بتعملها في مكتب الصحه بما فيها التسجيل لحد ايه، لحد حقنه الضرر. حقنه الضرر ان اتاخرت او قال لك ان طفلك عنده ظروف ما تنفعش بيتاخر ل4 شهور. خلصنا سجلنا البيبي بقى كويس، هترجع لدكتور الاطفال وتسال ايه اللي احنا محتاجينه للمرحله اللي بعدها. فهقول لحضرتك انت مش محتاج في المرحله اللي جايه في ال60 يوم اللي جايين لحد ما البيبي يتم الشهرين في ميعاد التطعيمات ونصايحها بقولها لحضرتك في وقتها، ولكن مش محتاجين غير الام وحالتها النفسيه واكلها وشربها وظروف البيت، وحاول ان تشوف اي اكبر عدد ممكن من البني ادمين انهم يساعدوها وانت تبقى في المقدمه. وخد بالك ان المدام في اضعف حالاتها ال4-6 شهور اللي جايين دول، فخد بالك احنا مش محتاجين منكم اي حاجه خالص. ولكن من وقت للتاني تفتح تشوف الفيديوهات بتاعت خالي العيال، هو قال ايه للمرحله السنيه اللي جايه، طب احنا محتاجين ايه، طب نكتب بالورقه والقلم احنا محتاجين نسال في ايه، وبعدين نروح عند خالي العيال نقعد معاه نساله ال60 سؤال بتوعنا ونروح زي الفل واحنا مطمنين وكتبنا اللي احنا عاوزينه واطمنا. واخيرا كلمه مهمه قوي، هو ليه ما كانش في الكلام ده كله ايام زمان وان احنا لازم نمشي بالورقه والقلم مع العيال الصغيرين؟ الدنيا والريتم بتاعها بقى اسرع، فبقى في حاجات كتير وتفاصيل كتير ما كناش نعرف عنها حاجه واحنا صغيرين، ولقينا ان احنا من الواجب ان احنا نعرفها حتى لو مش هنعملها. فخدوا بالكم من عيالكم وما تنسوش التطعيمات بتاعتهم وتابعوا خلي العيال. اكتر حاجة تضر حديث الولادة وتتجنبها، هتسمع الكلام وتنفذه. ما تسيبش كل من هب ودب يرمي كلمتين ملهمش لازمة للغلبانة اللي لسه والدة.
سيبها تجرب، سيبها تخبط، سيبها تغلط، ليها 60% تتلخبط مع العيل الصغير و40% تجود وتبتدي تتعلم. بلاش اللي رايح واللي جاي يعمل واصي عليها ويبهدلها ويقول لها احنا كنا مخلفين، احنا لسه والدين، احنا عاملين، احنا مسويين. الاجيال اللي جايه دلوقتي ما شافتش يا نونو قبل كده ولا شالوا مسؤوليته، فما يعرفوش يعملوا اي حاجه، ودول اخرهم في الدنيا. مش عايز اقول لك بيعملوا ايه لا تزعل منهم يعني تستقل منهم. بعد اذنكم كل جيل وله ظروفه، فارحم الام ويبقى الاب او الراجل هو اللي موجود. اي حد هيجي يطبطب على الغلبانه، يجيب لها اكل، يحافظ عليها، يساعدها انها تاكل، او يشيل عنها النونو، او يساعدها في الشاور بتاعه، او يغير له، او يساعدها ويسندها عشان خاطر تقعد بعد الولاده علشان خاطر ترضع العيل وهي لسه في اول اسبوع بعد الولاده، يبقى انت كده راجل عسليه وراجل محترم وبتداري على بيتك ومية مية. التانية هتقول لها امي قالت، امك قالت، وتروح مسلمها للاتنين معلش في الكلمه، عايزين حد يبوسهم ويقول لهم اقعدوا هنجيب لكم اكل او هنعمل لكم اي حاجه، ويسيبوا الغلبانه وما تقولولهاش كل شويه انت عامله كده ليه؟ احنا كنا بنقوم، احنا كنا بنغسل، بنقوم ونتشطف ونغسل هدوم العيل الصغير واحنا كويسين. يعني افتكر ان نصهم بيبالغ والنص التاني كان بيبالغ برضه. الكلام ده كان في الاجيال بتاعت امهاتهم مش امهاتنا احنا بس. فالناس تهدى علشان خاطر اللي طالعه الله اعلم بحالهم. فبعد اذنكم هي دي الحاجه الوحيده اللي ممكن تحافظ بيها ان اللي عندك ما يجيلهاش اكتئاب وما تدخلش في كريزه عياط متواصل ومش فاهمه هي بتعمل ايه، وفجاه بدل اللي كانوا حواليها ويقولوا يا حبيبي ما انا كنت جاي اساعدها وكنت جاي اعمل لها، وبعدين وانا قلت لها حاجه، ده انا كنت بقول لها خدي بالك من نفسك، بس خدي بالك من نفسك بتاعت امي اصعب من اللي انا مستنيها منها. خدت بالك؟ حد فاهم حاجه؟ البيبي اول ما اتولد حضرتك دكتور المستشفى، دكتور الاطفال بيشوفه في اوضه العمليات، ولكن في خلال 48 ساعة قبل ما الأم بيتكتب لها تقرير الخروج، في دكتور الحضانة أو دكتور المستشفى اللي موجود بيشيك على البيبي علشان خاطر في حاجة اسمها صفرة تكسيرية، يعني الصفرة اللي بتظهر في أول 72 ساعة بالنسبة للأطفال، ودي بتبقى خطيرة لأنها ممكن توصل للمخ وتسبب مشاكل عليه. بعد ما بنعمل الزحمة ديت البيبي خرج 48 ساعة بنروح نوديه لدكتور أطفال تاني اللي احنا هنتابع معاه علشان خاطر في حاجة اسمها الصفرة الفسيولوجية اللي بتظهر من اليوم الرابع بالنسبة للأطفال وتكمل لليوم ال15، واللون بتاعها بعد كده بيروح. لو الصفرة ظهرت في ال3 ايام الاولانيين بنعمل حسابنا ان التحليل دم، وضروري تعمل التحليل دم. لو احنا عندنا 3 ايام ولقينا الصفرة برضو عاليه ما نجريش ونقول هنعمل بالجهاز الاول، لا هنعمل بالتحليل دم في المعمل، واللي هتسحبه تبقى ممرضه شاطره او فني معمل شاطر علشان خاطر الاطفال ما يتغزغزوش كتير. الصفرة خطيره خطيره لو حصل ان جايه في سن بدري، يعني في اول 3 ايام او 7 ايام النسبه بتاعتها عاليه باللي جسم الطفل ما يستحملوش، او وزن الطفل حجمه صغير، او عمره الجنيني بدل ما هو كان يبقى طفل كامل ومعدي 37 اسبوع بقى اقل 32 او 26 مثلا او 27. هم الاطفال كل ما يبقى حجمه صغير كل ما الصفرة تاثر عليه. فبالنهايه بنقول يا جماعه الصفرة هي حاجة بتحصل مع الأطفال ناتجة عن إن هو لما اتولد ما بقاش فيه مشيمة اللي كانت بتخلصنا من الصفرة اللي موجودة. بعد كده الكبد على ما يشتغل بوظيفته كاملة ويبتدي يخلصنا من الصفرة بياخد وقته، اللي بيساعد فيها رقم 1 الرضاعة الكتير، رقم 2 تنظيم الرضاعة اللي هو كل نص ساعة أو ساعة أو ساعتين البيبي بيرضع. ظبط الرضاعة طفلنا كويس بيبتدي يمسك مع مامته زي الفل. طفل في اول 3-4 ايام مرضاش واللبن بقى قليل والام عندها ظرف او بتاخد ادويه ضغط او الام تعبانه او عندها مشكله، ساعتها بنقول للجماعه اللي عندنا ايه او للاهل يا جماعه احنا كده هنبقى مضطرين ان احنا هنجرب اللبن الصناعي، هنجهزه ببرونه، وممكن بعد كده نحاول نديه سواء كان بسرنجه او بكوبايه او بمعلقه. ما قدرش يبقى هنرجع تاني للموضوع ان احنا لاقرب ببرونه نقدر نستفيد بيها مع العيل الصغير، اللي هي الببرونه الصغيره اللي القاعده بتاعتها واسعه واللي الرقبه بتاعتها ضيقه والراس بتاعتها صغيره، ونحاول ان احنا نجهز مع البيبي مره واثنين وثلاثه عشان ما يدخلش مننا بجفاف في الصفرة تعمل. فالصفرة مهم جدا للمتابعه، ولكن ما ينفعش ان احنا نسهى عليها ونقول ايه هنجيب له دواء من الصيدليه او نجيب الدواء اللي اتاخد لبنت مرات عمه خاله مامته والعيل اللي خف عليه، ومفيش حاجه اسمها تحطه تحت كشافات ولا حد يقول لك ربط العيل وحطه في الشمس كل يوم الصبحيه ولا الكلام ده كله. الحاجات دي ما هياش طبيه، وان نفعت مع حاله فهي جت ببركه ربنا، ولكن ما ينفعش ان احنا نعممها والا الصفرة لو عليت هتوصل لدرجه الشلل الدماغي بالنسبه للاطفال، وربنا الحافظ ربنا يكتبنا الشر ان شاء الله.
عارف كلمة هذا ما وجدنا آباءنا عليه دي أول حاجة بتجيب الكفر، وكلمة اشمعنى الناس كلها بتعمل دي أكتر حاجة بتودي في داهية. هم دول الكلمتين اللي أنا واجب إن أنا أنبه لهم. رقم 1، تقول إيه لما أب كان لسه جاي والراجل كان شغال في مكان ما يعني، فراجع فواخد عدوى من شوية بني آدمين كانوا معاه في السكن، فلما روح البيت شال العيل، فيقول لك لا ده مفيش حاجة، فخد العيل نفس بنفس وقعد يبوس النونو اللي لسه مولود، وفي النهاية العيل لقط منه، وكان الأب واخد دور هربس، فالعيل حديث الولادة اللي كان لسه ما كملش 15 يوم لقط من الأب هربس، جاب له التهابات شديدة وصلت للمخ، العيل اتشنج، قطع نفس، لف على 3 مستشفيات كبار، وفي النهاية العيل الله يرحمه. فهي الفكرة كلها على بعضها. هتقول لا يا دكتور طب ما هو نصيب الواد، بلاش. لما انا اجي اقول ان العيل الصغير اللي لسه مولود وجم قالوا وانتوا قاعدين مانعين ايه؟ مانعين الحموم ومانعين القلع الهدوم ومانعين الشيل والحط والعيل الصغير ومانعين امه كمان ترضعه وسيبوه صغير، سيبوه بسره اهو ساكت ومريحنا. ويجي ساعه اما يجوا الحبايب علشان خاطر فلان عايز ينقط وفلان عايز يشيل البيبي، ويروح العيل الصغير لافف على الكل، تقولش شيشه بتلف على 15 بني ادم وكل واحد مادد بوزه. معلش في الكلمه يعني، وانا بقول على نفس المستوى اللي احنا من القرف اللي احنا بنشوفه مع العيال الصغيرين. عاطل فباطل العيل يلقط دور برد، دور البرد تخلص الليله حرفيا يا التهاب رئوي يا تشنجات عند العيل الصغير يا حبوب طفحه في بقه يا على لسانه، والنونو اللي لسه مولود يتعب. فاحنا بنقول ابعد حبه تزيد محبه. الكلمه اللي بعديها ما احنا اتبسنا، بص الكلمه دي، ما احنا اتبسنا احنا صغيرين ما حصلناش حاجه. احب اقول لحضرتك اللي صباعه ده بيوجعه من هنا بيطلع على الفيسبوك يكتب، فقوم تلاقي لا اله الا الله تبص، فكل واحد يطلع يقول ده انا حصل لي كذا وحصل لي كذا. والحالات المتشابهه ساعه الجد بيطلعوا وكله بيتكلم وكله بيقول. ايام زمان ما كانش فيه حاجه وكنا بنتكلم بنقول ما كانش في فيسبوك، وكان لما بيحصل الواحده كانت بتخلف بال10 وال12 عيل وكان بيموت لها بال5 وال6. فبعد اذن حضرتك لما تيجي تتكلم معايا وتقول لي ما كانش بيحصل، اقول لك انت كنت مين ساعتها وكنت بتفهم في ايه وجاي تكلمني في ايه. اكتر من كده مش عايزين نتكلم. حافظوا على العيل الصغير. وكلمه دايما بقولها للتاريخ، عارف انت سمعت كلمه التاريخ دي؟ كلمه صغيره خالص. ساعه الجد والعيل لما بيلقط من الجماعه الكبار او من الصغيرين او ابن خالته او ابن عمته اللي كان عنده مناخيره مسحسحه ودخل على العيل والعيل جاله التهاب رئوي وامه قعدت بيه في المستشفى تعيط، اول كلمه هتتقال لها من البني ادمين اللي ما عندهمش دم اللي كانوا جايبين العيال، سواء كان من الصحاب ولا من الحبايب ولا من القرايب، وجابوا العيل ولقط. ما هو انت لو كنت محافظه على العيل، يعني انتوا جايبين لنا القرف وكمان ما رحمتوناش من لسانكم اللي عايز قطعه. ما الناس ترحم نفسها وتتلم في بيوتها يا جدعان. حبيتوا ان انتوا تخدموا الغلبانه اللي معاها عيال، انا وسهلا، هاتوا لها شنطتين حفاضات، هاتوا لها طقم ببرونات، هاتوا لها طقم هدوم، هاتوا لهم اي حاجه، هاتوا حاجه مكان ابو العيال، لموا قرشين وطلعوهم له من الراجل كده كده لا مؤاخذه يعني ممسوح بيه بلاط الشغل. ولكن يعني مش راحمين نفسنا وجايين كمان نحط عليهم. معلش يا جماعه يعني ما فيش مكان لكم. طيب البيبي عنده انيميا. اولا 6 من اصل 10 اطفال على مستوى العالم، سواء كان دول عالم نامي او دول عالم متقدم، يعني باختلاف الدرجة 4 في 10 أو 6 أو 7 في 10 أطفال عندهم أنيميا وعندهم نقص في العناصر الغذائية اللي تتسبب للعيال الصغيرين في سوء تغذية. سوء التغذية بالنسبة للأطفال لا يعني بالشمول إن عيلك عنده هزال، لا ده ممكن يبقى عنده تخمة ونقول إن عنده سوء تغذية. ارجع تاني للحاجات اللي تخليني اقول ان العيل انا شك ان عنده انيميا. تركيزه ضعيف، ما بينامش كويس، حركته كتير، ما بيركزش، نومه مش متظبط، البيبي ما بيحصلش كويس في المدرسة، حسيت بوشه فيه هزال، اصحابه ابتدوا ياكلوا سندوتشاته وضحكوا عليه، الولد ما عادش بيركز معايا في البيت، اجي اتعامل معاه الاقيه نايم وتايه ومتنح وضايع. ساعتها اقول للام ايه؟ هو الواد ده بياكل، ده شكله عنده انيميا. دي كلمه سته. لما تلاقي حاجه زي كده والعيال بنفس المنظر ده، بعد اذن حضرتك اقرب مستشفى او اقرب عياده خارجيه هتعملي 1 تحليل براز عشان الديدان بتعمل انيميا او سوء تغذيه. 2 اعمل بروفايل الحديد كله من اول صوره الدم لحد الفرتين والحديد وما سواهم او ما بعدهم من التحاليل، علشان خاطر طفلك هيحتاج ساعتها ياخد على حسب الجرعه. ومهم جدا ان احنا واحنا بنشخص هل طفلك عنده انيميا عاديه ولا انيميا بحر متوسط، لان انيميا البحر المتوسط علاجها حاجه تانية خالص غير الانيميا العاديه بتاعت نقص الحديد. نقص الحديد يبقى معناه ان هو هياخد الحديد واللي اصحابه معاه من فيتامين ب 12 لحامض فوليك للاكتوفرين لفيتامين سي
لزنك، هل الحاجات دي طفلك اخدها ولا لا؟ واخر نصيحة، طفلك اللي هو اقل من 8 ل 10 سنين زائد الامهات اللي لسه والدين، هل اخدتوا وظبطتوا جرعات الحديد عندكم لمدة 90 يوم في السنة ولا لا؟ ولو الاجابة لا اكتبوا لي في التعليقات لا ليه. استخدام اللبوس للطفل لعلاج السخونية. هو السخونة علاجها 1 تهوية الجو، فما نبقاش قاعدين في مكان ما فيهوش مروحة. رقم 2 مروحة ما تبقاش بتقلب هوا سخن لاننا ما احناش في اير فراير. رقم 3 اعطاء السوائل، علشان خاطر احنا بنعرق فبنفقد سوائل فبندخل في جفاف فده بيرفع. المهم اللي اكتر من كده نبتدي بعدها ندي المحلول والسوائل، واخيرا محلول الجفاف، وفي النهاية خافض الحرارة. خافض الحرارة يعطى بأي طريقة كانت، تاخد عن طريق الفم للبني ادم الواعي الناصح اللي درجه الوعي بتاعته كويسه. متعاون هيبقى شراب او برشام لو فوق 5 أو 6 سنين بالنسبه للبني ادمين. واخيرا لو نونو صغير ومش قادرين نظبط له درجه الحراره، او بيتف، او البيبي بيرفض خافض الحراره، او كل ما ياخده يرجعه، او في ترجيع متواصل، او ان هو نايم، او احنا مش عارفين نصحيه، او تعبان، او موجود في مستشفى، او احنا في ماده فعاله مفيش منها دواء شراب متاح حاليا، فساعتها ممكن نستخدمه على هيئه لبوس اقماع او تحاميل، ده المسمى بتاعها. الحاجات دي تستاخد الشغل بتاعها في خلال قد ايه؟ في خلال 10 دقايق، لكن الشراب خافض الحراره بيشتغل في حدود 25 دقيقه. فاحنا بنقول ان خافض الحراره كويس جدا بالنسبه للاطفال للاستخدام لخافض الحراره، ولكن ماده اسمها الديكلوفيناك احنا ما بنحبسش ان احنا نديها لانها بتبقى مسكن قوي جدا، استخدامه كتير بيعمل معانا التهابات جدار معده، فاحنا بنقول بلاش منه. الباراستامول له خافض، له لبوس، ما غير ذلك مفيش، فاحنا بنقول ممكن نديه نظبط الجرعه، ولكن الجرعه تحت اشراف دكتور، لان الام ممكن تعمل حركه مش حلوه خالص عن قله علم، الا وهي اللي هتدي نقط وبعدين ما جابش فايده، بعدها بساعه شراب، بعدها بشويه تدي اللبوس، بدل ما البني ادم خد الفايده بتاعته كخافض حراره، خد الضرر بتاعه كماده كيماويه دخلت الجسم ممكن تاثر على وظائف الكبد. فبنقول ينفع اللبوس بالنسبه للاطفال والكبار، ولكن تحت اشراف طبي علشان يظبط لك الجرعه، لان الحاجات دي بجرعات. سؤال الأسئلة اللي مفيش بابا ولا ماما إلا ما لفوا على دكتور واثنين وثلاثة وباعوا اللي حالتهم علشان خاطر حد يطمنهم ويقول لهم البيبي عنده إسهال ولا عنده إمساك ولا البيبي فيه إيه. باختصار كلمتين ورد غطاهم علشان خاطر ما تلفوش كتير. البيبي أول يومين لازم يكون عدى مرة واثنين وثلاثة من البراز الأسود اللي هو العقية. 8 اللي لسه هيجي لك نونو وأنت لسه عمال تأكد علشان إنك تعرف الحوار ده، خد المعلومة دي وكمل الباقي. 2 البيبي من تالت يوم أو رابع يوم البراز بيقلب بعد كده الأصفر أو الأخضر، يعمل من مرة لحد 7 و8 مرات في اليوم، أو يعمل مرة كل أسبوع، ده كده مفيش مشكلة طالما احنا اطمنا إن البيبي ما عندوش أي مشاكل أخرى. البيبي لو عمل 5-6 مرات في اليوم ولقيته إن هو طري أو محبب سنة صغيرة أو مية خالص، ده ما هوش إسهال. البيبيهات دول طبيعة أكلهم غيرنا خالص، فما ينفعش إن احنا نحكم على الإخراج بتاعهم من منظورنا احنا يلي بناكل ونشرب أكل كتير او اكل قليل عامه يعني، لكن هم اكلهم وشربهم عباره عن لبن فقط اللي هو حليب الام. كمل يا مهاني. الحمام بالنسبه للاطفال في تاني وتالت ورابع شهر لحد ما قبل الاكل عباره عن نفس اللي بقول لحضراتكم عليه، اللي هو حمام طري سايل مخدر يا ميه يا مقطع ومحتت سنه صغيره، يعمل مره في اليوم او مره في الاسبوع. طفلك لو في تحزيقه، التحزيقه بتقعد معانا اول 3-4 شهور مفيش منها مشكله، لكن بصريخ وتعب وبهدله يبقى ساعتها الطفل محتاج يروح لدكتور، يمكن يكون عنده مشاكل سوء الهضم او عدم تحمل اللاكتوز، وبالتالي العيل او حساسيه البان، وبالتالي ساعتها نقول ان البيبي هيبقى محتاج ادويه. الحمام يتاخر مع البيبي لحد 5 و7 ايام، لكن لو اكتر من كده يبقى فيه مشكله كبيره وجب ان احنا نطمن فيها على البيبي ونشوف هل هو عنده مشكله ولا انسداد معه ولا ضيق من تحت ولا التهابات ولا شرخ. البيبي لو بيعمل الحمام ناشف برجع اسال نفسي سؤال، هي الرضعه الصناعي بتتعمل ازاي وبطريقه والتقديم، والطفل بياخد قد ايه، ولبن الام الطفل بياخد فترات قد ايه، والام بتاكل وبتشرب، والبيبي بيحقق وزن وبيحقق بول. من نهايه خالص البيبي اللي بيرضع ما ينفعش ان انا احكم عليه زي الكبار. الحمام بتاعنا لحد 5 و6 مرات او لحد مره، لا ده امساك ولا ده اسهال. الحمام من اول قوام الجبنه النستو لحد او مسيل عنها شويه لحد القوام بتاع الميه والشرش بتاع الجبنه الحادقه او المستردة وفيها حتت مقطعه. الالوان بتاعتنا كلها مسموح بيها ما عدا لون الاحمر واللون الاسود الكتير.
لا، قولا واحدا. 80% من الأعراض السخونية اللي بتحصل عند الأطفال الصغيرين في ال5-7 سنين الأولانيين فيروسي. فمعنى الكلام ده إن مفيش حاجة اسمها كل ما العيل يروح مخنشر بسن الدفيان عند فلان الفلاني يروح كاتب له مضاد حيوي اللي هو الحقنتين اللي بيتاخدوا الحقنة بتتقسم على مرتين لمدة يومين، وبعد كده بيكمل بمضاد حيوي تاني 5 أيام عشان يقول لك أصل أنا كتبت له مضاد حيوي يقعد 7 أيام. ده كلام فاضي. مفيش حاجة اسمها مضاد حيوي بالنسبة للعيال الصغيرين، مفيش مضاد حيوي بره مصر. أي مضاد حيوي لما بيجي يتوصف لازم لابد يبقى فيه 3 أو 4 حاجات: حالة عامة للطفل وتحاليل ومزرعة كمان، وساعات بيبقى فيه أشعة. مفيش مضاد حيوي بيتاخد للعيل الصغير إلا إذا كان الحالة العامة بتاعته سيئة وأقدر أحلف عليها. مفيش حاجة اسمها التهاب حلق بكتيري وقلب بفيروسي ولا فيروسي قلب ببكتيري. الآن ولا أنت هتفكر اعمل مسحة حلق وقابلني، لأن بعد 3 أو 4 أيام العيل هيخف لوحده. السخونية اللي موجودة من الفيروسات اللي بتحصل بالنسبة للأطفال، الفيروسات اللي موجودة دلوقتي تاخد لها من 7 ل 10 أيام وبتبقى فيروسي. فكرة أصل هي فيروسي وهتقلب ببكتيري كلام جميل جدا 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 جدا، لكن ملوش علاقة بالشغل اللي بجد. احنا بنقولها ده على شغل مستشفيات، حالة تعبانة داخلة في كذا هتاخد مضاد حيوي لأن ده بروتوكول مستشفى. لكن ان انا اعمل بروتوكول مستشفى للحالات اللي جايه لي في العياده لمجرد ان العيل جاي بيخنخن ولا جاي عمال يقول لي بطني بتوجعني، يا جماعه المضاد الحيوي ما هواش واسع المجال، ما هواش علاج لكل ده، ما هواش قلب المطلق وقلب الحبيب وما اعرفش الايه وقلب الرزق. الناس تهدى شويتين ونحترم الحاله ونحترم الدنيا وناخد بالنا من حاجه واحده احنا وصلناها لنفسنا، الا وهي خدتوا بالكم من تحاليل المزرعة اللي كان محطوط على الفيس اللي كله ريزيستنت يعني ممانع لكل المضادات الحيوية؟ ليه يا جماعة؟ ليه؟ والمادة الفعالة اللي اسمها اللاينوزوليد اللي كانت بتتاخد للحالات اللي هي صعبة جدا في المستشفيات بتتكتب زي اللبان للصباع رجله الصغير بيوجعه ولا العيل اللي عنده دور برد لمجرد ان الدكتور فلان الفلاني حب يعلي عن اللي حواليه ويجيب اصعب مضاد حيوي. الناس تهدى شوية، مفيش مضاد حيوي. طالما انت هتبتدي يبقى عندك بيبي، هيبقى اول سؤال وتاني سؤال وتالت سؤال لتيتا: انت عيالك ما جاش ليه؟ ده من ضمن الغلاسه قوي اللي بتحصل. وهو ما سننش ليه؟ يا تيتا انا لسه متجوز الاسبوع اللي فات. هو ما جاش ليه؟ بعدها بشويه هو ما سننش ليه؟ هي ما بترضعش ليه؟ يا عم لسه اصبري بس، انت بتسخني على الدور اللي جاي. هقول لكم الكلمتين دول، حبيت اضحككم في الاول علشان خاطر يعني اللي هو ايه، كان في حد معدي من شويتين فبقول له يا عم كفايه كده عايز اسجل. التسنين يبتدي مع الاطفال، اعراض التسنين اللي هي بيعض وبيكز وبيزمزق ويقريف ويفرك في مناخيره وعينيه، مع استبعاد طبعا الحساسيه وحساسيه الالبان والكلام ده، لانها ممكن تتسبب في ان العيال يقعد يعمل كتير كده في مامته صبح وليل. ولكن دي برضو من نفس الاعراض اللي هو ايه، اللي هو التسنين او الحساسيات. فاحنا بنقول ان انا طفلي ممكن يبتدي يعض كتير، يريل زياده، يبقى متضايق ومقريف، عايز ينام، سن الدفيان بسيطه، حمامه مش متظبط، عيلك مش في المود من تاني شهر. يسنن امتى؟ براحتنا خالص، اول سنه و3 شهور يسنن في اي يوم. فرجاء يا كل تيتا جميله، يا كل ماما غلبانه ومن كسره واللي رايح واللي جاي بيبهدل فيك، بلاش كل شويه حد يقول ابنك سنن ولا ما سننش والبنت بنتك ده بتعضعض يبقى في ضرادير ويجيبوا ايديهم ويروحوا حاطين ده على لسانه على الستة. بقول ما تستعجلوش على الهم، مسيرك هتتعضي. السنين لو طلعت النهارده او طلعت بكره ما عنديش مشاكل لانها تطلع عند 1.5 سنة. فالسنه تطلع بدري عند 4-5 شهور او تطلع متاخر عند 1.5 سنة، محدش له دخل في الليله دي. يطلع حد جميل ويقول لك لا ده جت 6 شهور يبقى لازم يطلع اول سنه، فلما عيلك تم التاسع حد دخل فيها وراح مزعق لكم وقال لكم ايه هو ابنكم ما بيتسننش كده ليه؟ تعالى موديكم عند الحاج فلان الفلاني، تروح مديه العيل الصغير كالسيوم ويدوا له سمسم وما اعرفش يدوا له ايه ويدوا له فيتامين د الجرعات عاليه او حقن، وفي النهايه خلاص ويقول لك ايه اصل العيل طلع سنان بعدها باسبوعين. يا جماعه ولو ما اديتهالوش ايه اللي هتطلع بعدها ب3 اسابيع؟ لا ما احنا كنا عايزين السنان تطلع. عملتوا ايه بالسنان؟ ولا حاجه، بس عشان خاطر نبقى مطمنين على العيل. فيقول لك عشان نبقى مطمنين على العيل ان مفيش حاجه ناقصاه وان السنان طلعت في ميعادها. يعني السلام عليكم وعليكم السلام. هو سنان العيل لو طلعت عند سن 9 شهور خلاص خد ختم الجوده، ولو ما طلعش هيتقال على مامته يا اللي ابنك ما طلعش اسنان عند 6 شهور. الناس ترحم نفسها شويتين، لان العيل اول ما السنان بتطلع وهو تعبان ولا كده بيبتدي الكز والعض، والوحيده اللي متمرمطه هي اللي بتتعور وهي اللي بتتعض. فرجاء يا كل حد جميل كل شويه رايح ما اعرفش ايه اللي مزعله من سنان
النونو اللي هي اللي ما تاخرتش اصلا، ويقول لك ايه انت اسنانك عيله وعامله ازاي، طب وريني كده، ده اسنانه محبله، ده اسنانه محمله، ده اسنانه طلعت، ده شقت، ده ما شقتش. انا معايا حد ودخلت عندنا بتقول ايه انت خايب يا دكتور، فبقول لها ليه؟ قالت لي عشان خاطر انت ما قلتلناش ان الواد كان بيسنن، وبعدين طلعنا من عندك بعدها ب 15 يوم تيتا قالت العيل بيسنن. قلت لها حضرتك وكسبتوا ايه لما السنان طلعت بدري يا حاجه؟ قالت لي ولا حاجه يا اخويا. قلت لها طب خلاص انا خايب لان انا مش هدخل معاكي في جدال، بس السنان تقعد معاك لحد سنه ونص على ما تطلع. ما بعد ذلك بيروح يتعمل له اشعه ونطمن ان العيل ما عندوش عيب خلقي. والعيب الخلقي ده لو موجود استحاله الكالسيوم بتاع الحاج فلان ولا الدكتور فلان هو اللي هيطلع سنان العيل الصغير. اعراض التسنين لسه قايل لحضراتكم عليها، لكن السنان ما تسخنش، السنان ما تعملش اسهال، السنان ما تعملش نزلات معويه، السنان ما تسيلش مناخير. فبعد اذن حضراتكم ما تسيبوا العيال يسننوا وسيبوهم في حضن امهاتهم يرضعوا، والخلي العيال تابعوا، والناس تهدى بقى واكتبوا لي في التعليقات عملتوا ايه النهارده.